السلام عليكم ورحمة الله. النهاردة هنكمل تعليمنا في مايكروسوفت اكسس ازاي ان احنا نعمل نماذج او فورمز عشان نبدأ نشتغل من خلالها على الجداول اللي عملناها قبل كده. في هنا الثلاث جداول اللي هو الاقسام والموظفين والوظائف. لو انت ضغطت على الموظفين هنا هتلاقي في عند كرييت في اول اختيار اللي هو فورم. لو ضغطنا على فورم كده هيتم انشاء نموذج تلقائي بكل الحقول اللي جوه جدول الوظائف. هتلاقي في ادي الكود والاسم وتاريخ الميلاد وتاريخ التعيين والاداره الوظيفه وان كان متزوج او لا. وهنا البار اللي تحت ان انت السهم ده تقدر تبدل ما بينهم. انت كده عملت فورم. وطبعا انت لو جيت هنا عملت كليك يمين وضغطت على ديزاين فيو هتبدأ كمان تعدل زي ما انت عاوز في سواء الاسامي اللي موجودة او سواء الحقول اللي هي بتشيل البيانات بتاعة الحقول اللي جوه الجدول. وانت مثلا لو جيت ظللت هنا وضغطت على شيفت مثلا وجيت هنا عند هوم وخليته بولد مثلا وخليت الخط اكبر شوية وخليته في النص كده وجيت ضغطت على رن، ادي البيانات اللي انت عملتها. وعايز ترجع تعدل تاني بتضغط على رايت كليك وتضغط على ديزاين فيو. ولو عاوز تضغط عليه تاني وتغير تقلل مثلا الخط بدل 16 خليه مثلا 14 واللون مثلا هتخليه اللون دوت مثلا. ولو جيت هنا عند العناوين او الليبلز دي وخليتها مثلا بلون مختلف كده انت غيرت في النموذج، عملت نموذج هيقترح عليك طبعا هنسميه مثلا ام وتقول له اوكي. لما تيجي تعمل له ران ادي الحقول اتنشأ بقى عندك نموذج في ثواني. وادي اللي هي العناوين بتاعته. في طبعا عنوان هنا لو انت عايز تغير في الامب اللي فوق بدل ما يتكتب كده زي امب هتعمل بس ديزاين فيو. هتلاقي فوق هنا بروبرتي شيتس او ورقة الخصائص. اول ما بتضغط عليها دي عبارة عن كل الخصائص او الاختيارات بتاعة اي حقل او الفورم او اي حاجة موجودة هنا. يعني مثلا انت عايز تغير الامب اللي فوق هتضغط بس في اي مكان وتضغط هنا من القائمة لغاية ما تختار فورم. هتلاقي فيه هنا كابشن دي العنوان، انت عايز يبقى اسمه العنوان ايه. يعني مثلا لو افترضنا هنا هنقول على هنكتب الموظفين بقى العنوان بتاعه اسم الموظفين. لما تيجي تعمل له تشغيل هنا تضغط فوق هنا على فيو هتلاقي بقى اسمه الموظفين. وبرضه لو انت عايز تغير اللي موجود هنا بدل ما يبقى اسمه كده هنبقى اسمه يا اما تضغط هنا وتكتب كده مثلا او تروح عند البروبرتيز هتلاقي هنا او الخصائص هتلاقي بص اتغيرت بقت اسمها الموظفين هنا. تقدر تغيرها من هنا او تقدر تغيرها من هنا. ولو عاوز تغير اي حاجة موجودة في الفورم هتضغط على الشيء اللي انت عايز تغيره. هنا مثلا الفورم هيدر اللي هو اللي فوق ده كل دي الخصائص بتاعته. لو عايز تغير اللون لو انت ضغطت كده وجيت هنا هتلاقي فيه في الفورمات وفي الداتا وفي ايفنت كل ده ان شاء الله نشرحه. هتلاقي فيه باك كولر اللي هو اللون الخلفي. لو انت جيت اخترت مثلا لون من الالوان دي يا اما تختار لون من الالوان الجاهزه او تختار من القائمه هنا اللون اللي انت عايز يكون خلفيه هنا مثلا. ولو جيت هنا في الديتيلز لو عاوز اللون بدل اللون اللي موجود ده وجيت عملته الباك كولر مثلا هنختار لون مختلف عن اللي هو موجود. مثلا افترضنا اللون ده وجيت عملت له ران هيبقى عندك ادي الفورم ده اللون اللي احنا اخترناه وده اللون اللي فوق. في طبعا طريقة تانية لو احنا ضغطنا على ده كده مثلا وحفظناه هتيجي بدل ما تقف عليه هتيجي على كرييت في فورم ديزاين وفي بلانك فورم.
لو ضغطت على فورم ديزاين هفتح لك فورم هنا ما فيهوش اي حاجه. هتيجي الفورم هنا تضغط عليه على فورم وتضغط عند الداتا. انت عايز الداتا تعرض ايه؟ لو انت عايز مثلا الداتا تعرض الام، اول ما تضغط كده وادي الفيلدز الموجوده، تسحب الفيلدز اللي انت عايزها مثلا بالطريقه دي، وتيجي تعمل له ران. ادي الفيلدز اللي موجوده، وطبعا انت تبدا تنسق زي ما انت عايز. ولو عايز يبقى ليه الفورم هنا في هيدر ليه، هتعمل بس هتلاقي في هنا في حاجه اسمها بيج او فورم هيدر اند فوتر. هتعمل كده هيظهر لك ادي الهيدر اللي انت تقدر تكتب فيه الحاجه اللي انت عايزها. وعندك الادوات اللي موجوده دي اللي هي عند كنترولز، تقدر تسحب منها الحاجه اللي انت عايز تكتبها. يعني مثلا لو افترضنا هنا هتلاقي فيه ده تكست بوكس، ده اسمه تكست بوكس لو انت عايز تعمل واحد تاني زيه. لو افترضنا ان انا عايز اعمل تكست بوكس هنا اهو، واجيبه كده مثلا. التكست بوكس ده عايزه يعرض فيلد من الفيلدز اللي موجوده، مثلا عايزه يعرض السالري او المرتب. هنيجي هنا في البروبرتي هتلاقي فيه داتا ليه، الداتا بتاعته هختار له ادي السال اللي موجود بقى. هو دلوقتي بقى بيعرض السال، هو بيكتب لك باي ديفولت اسمه تكست، باي ديفولت كده هو اسمه التكست. هتيجي عليه مثلا وعايز تكتب حاجة تانية، لو افترضنا هنا هنكتب المرتب، وعملنا له رن. بقى عندنا ادي المرتب، وبيعرض المرتب للموظف اللي هو اول واحد ده اللي اسمه السيد. لو احنا عملنا بدأنا نتنقل لموظفين تانيين هيعرض كل مرتب لكل موظف. وطبعا احنا لو عايزين برضو نغير في الشكل في الحجم، لو انت جيت هنا وخليته مثلا بولد وخليته مثلا 14 نفس الطريقة اللي احنا عملناها اللي فاتت، تقدر ان انت تغير التنسيق بتاعة عناصر النموذج اللي موجود بالشكل ده. انا قاعد بسحبه اهو، العرض بتاعه او الطول او الفورم نفسه طبعا انا اقدر ان انا اكبره او اصغره. والايكونز دي او اللي هي الحقول اقدر ان انا اخليها في المكان اللي انا عاوزه، وادي اعمل برضو بالشكل كده. والفورم اقدر ان انا اغير اللي هو العنوان او الكابتشن. دي طريقة تانية ان احنا نقدر نعمل بيها الفورم. طبعا نيجي نقفله ويطلب مننا سيف، نسميه مثلا ماشي زي ما هو كده، ونضغط يس مثلا ماشي فورم. بقى عندنا ادي الامب اللي احنا عملناه، وادي الفورم واحد برضو يخص الامب بس بشكل تاني. ولو احنا هتلاقي عند كرييت في حاجه اسمها برضو بلانك فورم، دي قريبه شبه الفورم ديزاين. لو ضغطنا عليها كده هيعمل لك فورم فاضي، وتضغط عليه بفوق ديزاين فيو برضو هتضيف لي زي ما عملنا في الفورم اللي قبليه. في عندنا برضو في كرييت في حاجه اسمها فورم ويزرد. فورم ويزرد ده هيساعدك شويه، ان انت بيساعدك ازاي عشان تنشئ الفورم اللي انت عاوزه للجداول اللي انت عايزها. هنضغط مثلا على فورم ويزرد. اول حاجه هنا هتظهر النافذه دي، بتختار منها التيبل او الكويري اللي هيظهر جوه الفورم. لو افترضنا ان انا عايز اظهر، وبعدين انت هنا لو ضغطت على الاسهم دي الاتنين هينقل كل الفيلدز اللي جوه التيبل. لو انا مش عاوز كده، انا عاوز بس انا عايز الامب نيم، او دبل كليك او اضغط هنا على السهم اللي فوق. لو انا عملت مثلا كده وعاوز كده، مش عايز اكتر من كده، وعاوز كمان الفورم ده يظهر مع الامب، انا عايز الاقسام بتاعته. جينا على الاقسام، انا عايز بس الديبارتمنت نيم واعمل كده. لما تيجي تعمل كده وتقول له نيكست، هيقول لك طب انت عاوز تظهر ازاي؟ باي ديبت، يعني هتلاقي في الديبارتمنت ده بقى عباره عن جدولين، يعني اعمل لك فين القسم فوق واعمل لك اللي تحت، ولا باي امب بالجدول الموظفين كله يبقى في نموذج واحد. هنختار مثلا ده، لو افترضنا ان انا عايز التيبل الاولاني والتاني يعتبر سب لي او نموذج ملحق ليه، وهو عاوز هل انت عايزه بالشكل ده
ولا انت عايزه يبقى بلينك فورم بحيث انت لما تدوس عليه يظهر لك التاني. هنخليه مثلا فورم والسب فورم وهنقول له نيكست. هيقول لك انت عايزه برضو بالشكل ده ولا التابيلر. هنختار اول واحد ونضغط نيكست. هيدي لك هنا انت عايز الاسامي ازاي. طبعا الاسامي دي براحتك، انت عايز تسميها كده عايز تسميها كده. هو باي ديفولت خلى الفورم احنا عندنا بقى 2 فورم، في فورم بيعبر عن الموظفين وفي فورم بيعبر عن الاقسام. فهو باي ديفولت كده سمى الاولاني باسم الجدول، طبعا احنا نقدر نغير فيه، والتاني سماه باسم الموظفين وضاف عليه حاجه اسمها سب فورم لانه يعتبر سب للاولاني. وفي اوبشن عندك هل انت عايز تعدل ولا تفتحه على طول. هنخليه مثلا اول اوبشن وهنقول له فينيش. عمل لك ادي الجدول اللي موجود، هو عمله لك كده. عندك الاداره وعندك الموظفين اللي جوه الاداره. اداره الانتاج فيها الموظف ده، لو انت عملت كده تاني هتلاقي الاداره التانيه الاداره الماليه فيها الموظفين دول، ولو التاني اداره القانونيه فيها الموظفين، وهكذا. تقعد اللي تحت الارو اللي تحت بحيث ان انت بتفر ما بين جدول اللي هو الاقسام والارو ده اللي هو بيفر للموظفين. طبعا الشكل ده انت تقدر كله تغيره لو انت عملت ديزاين فيو. عملت ديزاين فيو ادي الموجود عندك. طبعا تقدر تجيبه كده مثلا، وده طبعا تعمل كده تمسحه اصلا وتيجي هنا لو انت عاوز. لو عايز تجيب الجدول كده وعندك الموظفين لو انت عاوز الموظفين يبقى كده مثلا، ولو عاوز الخط بتاعهم كله تغيره يبقى مثلا بولد. وده نفس الموضوع. كده انت بتتحرك جوه النموذج التاني اللي هو صب لي الاولاني. ده الرئيسي اللي فيه الاقسام، وده الصب لي او الملحق لي اللي بيعرض الموظفين اللي خاصه بالقسم ده. وتيجي تعمل له مثلا ران كده هتلاقي ادي الموظفين مع شويه التعديل اللي احنا عملناه. طبعا انت تتغير كمان مثلا لو تلاحظ ان الاداره بقت من الشمال لليمين تقدر تخليها من اليمين للشمال. كل دي بتقدر تغيرها من اللي هي بروبرتي شيتس او ورقه الخصائص. برضو زي ما احنا اتعلمنا هتلاقي هنا لو انت عايز تعملها كده الفورم ده بحيث انت بتيجي تغيره هتلاقي فوق مكتوب ديبت، لا احنا عايزينه يظهر تبقى مثلا الاقسام. لو انت جيت هنا عند لازم تضغط هنا الفورم، ادي فورم هتلاقي في حاجه اسمها عند الفورمات او هنا الكابتشن دي بدل ديبت هنسميه برضو الاقسام. وهنا العنوان اللي موجود ده بدل ما هو معمول كده ممكن برضو بدل ما هو من الشمال لليمين يا اما هغيره من هنا يا اما هغيره من الخصائص اللي موجوده دي. مثلا هخليه كده او في النص كده مثلا وهسميها الاقسام. وده بدل ما هو من الشمال انا عملته كده خليه في النص مثلا. هتلاقي ادي التعديل اللي احنا عملناه. طبعا كل تعديل الوان اي احنا حاجة عايزين نعدلها هنا. طب في ايه تاني موجود عندنا؟ في حاجة اسمها ادي كرييت. احنا قلنا فورم ديزاين فورم ويزر. في النافيجيشن ده ان انت تعمل له زي نموذج كبير رئيسي تقدر تتحرك منه. لو اخترنا النافيجيشن ده هتلاقي فيه اوبشن عندك هوريزونتال اللي هي التابس اللي هي عشان تضغط عليه من الفورمز اللي بتظهر منها. هتلاقي في حاجه اسمها هوريزونتال تابس اللي هي تبقى افقي، ان انت تختار من المفاتيح تبقى افقيه او تبقى رأسيه.
وممكن تبقى رأسي من على اليمين او رأسي من على الشمال. لو افترضنا مثلا نختار تبقى المفاتيح من على اليمين، هنختار ده كده مثلا. اتعمل ادي النموذج ده لما تيجي تختاره هتلاقيه بالشكل ده. طبعا الشكل ده احنا لسه ما عملناش فيه اي حاجه. لو افترضنا ان انا هسمي اول واحد اهو، هتيجي هنا مثلا عند اول مفتاح هنا وهنكتب الموظفين، وهنا لازم نعمل له ربط للنموذج او الفورم. لما نضغط عليه يظهره، هتلاقي فيه عند الداتا ادي الفورم اللي موجودين. هنختار مثلا الفورم اللي احنا قلنا عليه الام، ولو قلنا هنا، لو جينا في المفتاح ده وكتبناه، قلنا الأقسام بقى اسمه الأقسام. وبرضه هنا هنجي من القائمة دي نختار اللي هو اسم الدبت، ونيجي مثلا عند الحفظ، ماشي، برضه نحفظه برضه بأي اسم دلوقتي، ونيجي مثلا نعمل له رن عشان نشوفه. عندنا بقى هنا في ادي النموذج ده. لو ضغطت على موظفين هيظهر لي الموظفين، لو ضغطت على اقسام هيظهر لي الاقسام. اصبح هنا عندنا الفورم ده اللي اسمه نافيجيشن فورم، بنقدر ننتقل منه. لو انا عايز بقى اعمل هنا مفاتيح كتير، ان انا اقدر انتقل منها ل النماذج او الفورمز اللي انا عايزها. وممكن كمان ان انا احط فيها تقارير هنتكلم عليها ان شاء الله في فيديوهات قادمة. يبقى احنا كده النهاردة اتعلمنا ازاي نقدر نعمل فورم بمجرد الضغط على الجدول. هنضغط على فورم هيظهر الفورم على طول، هيعمله اوتوماتيك، تقدر تغير فيه. ولو ضغطت على فورم ديزاين، وان انت الفورم نفسه تقدر تزود عليه الحقول اللي انت عايزها. وفي بلانك فورم وفي الفورم ويزر. وانا اتوقف هنا النهارده. اذا عجبكم الفيديو دوسوا لايك واعملوا شير، ولو مش مشتركين اشتركوا عشان يجيلكم كل ما هو جديد. شكرا والسلام عليكم ورحمة الله.